الحيادي الذي يرفق بكل نقطة M. النقطة M فتحة رمزنا له هنا بإي، والنقطة M فتحة منطبقة على M مهما كانت النقطة. ونرى هنا بالنسبة للتحويل الحيادي أن كل نقط المستوي هي نقط صامدة بواسطة هذا التحويل. إذا ما هي الخاصية الهندسية تاع التحويل الحيادي؟ هي كون النقطة M فتحة منطبقة على M. ما هي العبارة التحليلية؟ لهذا التحويل مادام النقطة M والصورة تاعها النقطة M ذات الإحداثيات إكس إكغيك والنقطة M فتحة ذات الإحداثيات إكس فتحة إكغيك فتحة، مادام راهم منطبقين معنى ذلك أن إكس فتحة يساوي إكس وإكغيك فتحة يساوي إكغيك. وهذه هي العبارة التحليلية تاع التحويل الحيادي. الآن فيما يخص العبارة المركبة المرفقة بهذا التحويل، مادام عندنا النقطة M ذات اللاحقة Z منطبقة على النقطة M فتحة ذات اللاحقة Z فتحة، هذا معناه أن Z فتحة يساوي Z، هذا إذن فيما يخص التحويل الحيادي. ثانيا الانسحاب نفس الشيء، راح نتعرفوا على الخاصية الهندسية تاعو ونتعرفوا على العبارة التحليلية وعلى العبارة المركبة المرفقة به. ما هو التحويل أو الانسحاب؟ هو التحويل المعرف من المستوي في نفسه، رمزنا له هنا بتي صغيرة، يرفق بكل نقطة النقطة M فتحة، حيث M فتحة يساوي M فتحة يساوي U، و U هو شعاع ثابت يسمى شعاع الانسحاب. U وش هو شعاع ثابت يسمى شعاع الانسحاب. إذا لو كان يكون عندنا شعاع الانسحاب هو شعاع U، ها هو هنا موجود، رانا نشوفوا هنا، هذا هو شعاع الانسحاب. وعندنا نقطة A نحبوا نرسموا الصورة تاعها A فتحة بواسطة الانسحاب، راح نرسموا شعاع A فتحة يساوي شعاع U. كيف نرسمه؟ نرسم أولا المستقيم يشمل النقطة A ويوازي منحى الشعاع U، ثم نرسم نقطة A فتحة بحيث تكون المسافة A فتحة تساوي طويلة U ويكون لهما نفس الاتجاه، لأن لو كان ما جيناش لو كان ما جاوش عندهم نفس الاتجاه نقدروا نرسموا النقطة A فتحة في الجهة الأخرى. إذا النقطة A فتحة بواسطة الانسحاب الذي شعاعه U. نفرض أننا عندنا نقطة أخرى نقطة B، لا B صورتها B فتحة، حيث B فتحة يساوي U، حيث الشعاع B فتحة يساوي شعاع U. نقطة ثالثة النقطة C صورتها C فتحة، حيث الشعاع C فتحة يساوي الشعاع U. إذا هذا فيما يخص التعريف نتاع الانسحاب. إذا كان فرضنا بلي A فتحة هي صورة A بواسطة الانسحاب T، و B فتحة هي صورة B بواسطة الانسحاب T، و C فتحة هي صورة C بواسطة الانسحاب T، الانسحاب نلاحظ أن الانسحاب يحافظ على الأطوال والمسافات واتجاه الزوايا وأقياسها. ما معنى هذا؟ يحافظ على الأطوال، معنى ذلك أن إذا كان A فتحة هي صورة A وB فتحة هي صورة B، فإن المسافة AB تساوي المسافة A فتحة B فتحة،
فإن المسافة AB تساوي المسافة A فتحة B فتحة. وإذا كان C فتحة هي صورة C فإن المسافة AC تساوي المسافة A فتحة C فتحة، والمسافة BC تساوي المسافة B فتحة C فتحة. هذا معناه أنه يحافظ على الأطوال. ما معناه يحافظ على المساحات؟ إذا كان هزينا المثلث ABC نرى أن صورته بواسطة الانسحاب هو المثلث A فتحة B فتحة C فتحة، ونلاحظ أن مساحة المثلث ABC هي نفسها مساحة المثلث A فتحة B فتحة C فتحة. المثلث ABC والمثلث A فتحة B فتحة C فتحة لهما نفس المساحة. ويحافظ أيضا على اتجاه الزوايا وأقياسها. لو كان نشوفوا مليح الزاوية المحصورة ما بين الشعاع BA والشعاع BC تساوي الزاوية المحصورة ما بين الشعاع B فتحة A فتحة و B فتحة C فتحة، واتجاه الزاوية المحصورة ما بين BA و BC هو الاتجاه الموجب، يعني الاتجاه المباشر. والاتجاه الزاوية المحصورة ما بين B فتحة A فتحة و B فتحة C فتحة هو أيضا الاتجاه الموجب، أي أن الانسحاب يحافظ على اتجاه الزوايا. ومثل هذه التحويلات التي تحافظ على الأقياس وتحافظ على اتجاه الزوايا تسمى تساوي قياس. إذن عندنا AB يساوي A فتحة B فتحة. الانسحاب أيضا يحول مستقيما AB إلى مستقيم A فتحة B فتحة. المستقيم AB يحول إلى المستقيم A فتحة B فتحة. ما به هذا المستقيم الصورة اللي هو A فتحة B فتحة يوازي المستقيم AB. المستقيم AB والمستقيم A فتحة B فتحة ما بهما متوازيان. ويحول مثلثا ABC إلى مثلث A فتحة B فتحة C فتحة يقايسه ويحول دائرة C مركزها E، دائرة C مركزها E ونصف قطرها R إلى دائرة C فتحة مركزها E فتحة. صورة E بواسطة الانسحاب ولها نفس نصف القطر، أي أن الدائرتان متقايستان. إذن من بين خصائص الانسحاب أنه يحافظ على الأطوال، يحافظ على المساحات، يحافظ على اتجاه الزوايا وأقياسها، يحول مستقيما إلى مستقيم يوازيه، يحول مثلث إلى مثلث يقايسه، يحول دائرة مركزها E ونصف قطرها R إلى دائرة مركزها E فتحة صورة E بواسطة الانسحاب ونصف قطرها R. هذا كل ما يخص الخاصية الهندسية للانسحاب. الآن فيما يخص العبارة التحليلية، الانسحاب إذن يحول نقطة M ذات الإحداثيات X Y إلى نقطة M فتحة ذات الإحداثيات X فتحة Y فتحة، حيث X فتحة يساوي X زائد A، Y فتحة يساوي Y زائد B، و U الذي مركباته AB هو شعاع الانسحاب. بما أننا رأينا أن M فتحة يساوي U. إذا كان فرضنا بلي M فتحة إحدى فيها X فتحة Y فتحة و M إحدى فيها X Y، إذا مركبات M فتحة اللي هما X فتحة ناقص X و Y فتحة ناقص Y يساوي مركبات U اللي هما AB. ومن هنا نستنتجوا بلي X فتحة يساوي X زائد A و Y فتحة يساوي
ولا إكس فتحة ناقص إكس يساوي أ نعرفهم إكس فتحة ناقص إكس يساوي أ وإيكغيك فتحة ناقص إيكغيك يساوي بي ومن هنا نستنتجوا العبارة التحليلية إكس فتحة يساوي إكس زائد أ إيكغيك فتحة يساوي إيكغيك زائد بي وتلاحظون أن الانسحاب لا يقبل نقطة صامدة. لماذا هو لا يقبل نقطة صامدة؟ لأن النقطة الصامدة هي النقطة التي تنطبق مع صورتها هي النقطة التي تنطبق مع صورتها بمعنى أن بي لأم اللي هو أم فتحة ينطبق على أم بمعنى أن لازم إكس فتحة يساوي إكس وإيكغيك فتحة يساوي إيكغيك. بالطبع إذا كان فرضنا باللي أ بي يختلف عن صفر صفر واش يصبح عندنا؟ يصبح عندنا إكس زائد أ يساوي إكس وإيكغيك زائد بي يساوي إيكغيك وبما أن واحدة منها على الأقل ما تساويش صفر إذا الجملة مستحيلة وبالتالي الانسحاب لا يقبل نقطة صامدة. إذا الجملة مستحيلة لأن على الأقل واحدة من أ ولا بي ما يساويش صفر. مادام واحد منهم ما يساويش صفر على الأقل واحدة من المعادلتين هي معادلة مستحيلة. إذا هذا فيما يخص العبارة التحليلية للانسحاب. واش راح يعني يبقى في راسنا منها هي كون العبارة التحليلية إذا كان إكس فتحة إيكغيك فتحة وما إحداثية أم فتحة صورة أم بواسطة الانسحاب تي وإكس إيكغيك وما إحداثية أم عندنا إكس فتحة يساوي إكس زائد أ إيكغيك فتحة يساوي إيكغيك زائد بي حيث شعاع الانسحاب هو الشعاع الذي مركباته أ و بي والانسحاب لا يقبل نقطة صامدة الآن ننتقل إلى العبارة المركبة بتحويل بالانسحاب العبارة المركبة المرفقة بهذا الانسحاب. دائما الانسحاب هو التحويل الذي يرفق بكل نقطة ذات لاحقة زد النقطة فتحة ذات لاحقة زد فتحة حيث زد فتحة يساوي زد زائد بيتا حيث زد فتحة يساوي زد زائد بيتا بيتا هو أ زائد إي بي هو لاحقة الشعاع لاحقة شعاع الانسحاب. كيف نجدها؟ حنا نعرفوا باللي ام فتحة يساوي يو ننطلقوا من ام فتحة يساوي يو. ما هي لاحقة شعاع ام فتحة؟ ما هي لاحقة شعاع ام فتحة؟ هي زد فتحة ناقص زد تساوي لاحقة الشعاع يو بما أن مركبته أ و بي إذا لاحقته أ زائد إي بي. معنى ذلك أن زد فتحة يساوي ماذا؟ زد زائد أ زائد إي بي. بوضع أ زائد إي بي يساوي بيتا نجد أن زد فتحة يساوي زد زائد بيتا أن زد فتحة يساوي زد بيتا زائد بيتا مع كون بيتا يساوي أ زائد إي بي مع كون أ زائد بيتا يساوي أ زائد إي بي وهي لاحقة الشعاع يو. الآن تركيب انسحابين الأول شعاعه يو والثاني شعاعه في. تركيب انسحابين شعاعيهما يو وفي. إذا كان يو زائد في يساوي الشعاع المعدوم إذا كان مجموع الشعاعين يو وفي يساوي الشعاع المعدوم التركيب هو تحويل الحياد. إذا تركيب انسحابين شعاعيهما متعاكسين هو التحويل الحيادي. إذا تركيب انسحابين في واحد شعاعه U وفي اثنين شعاعه
ناقص U هو التحويل الحيادي. التحويل الحيادي. والحالة الثانية إذا كان مجموع الشعاعين لا يساوي الشعاع المعدوم. مجموع الشعاعين لا يساوي الشعاع المعدوم. في هذه الحالة التركيب هو انسحاب شعاعه U زائد V. شعاعه U زائد V. تركيب انسحابين مجموع شعاعيهما لا يساوي الشعاع المعدوم هو انسحاب شعاعه مجموع الشعاعين. شعاعه مجموع الشعاعين. إذا كخلاصة للانسحاب، الانسحاب هو التحويل الذي يحول كل نقطة M إلى نقطة M فتحة حيث M فتحة يساوي U. وهذه هي الخاصية الهندسية. وعبارته التحليلية إذا كان افترضنا بلي إكس فتحة إيكغيك فتحة إحداثية أم فتحة وإكس إيكغيك إحداثية أم، عندنا إكس فتحة يساوي إكس زائد أ وإيكغيك فتحة يساوي إيكغيك زائد بي، حيث أ و بي هما مركبتا شعاع الانسحاب. والانسحاب لا يقبل نقطة صامدة، ما عندوش نقطة صامدة. وعبارته التحليلية والعبارة المركبة المرفقة به هي زد فتحة تساوي زد زائد بيتا، حيث بيتا هي لاحقة الشعاع ثم تركيب انسحابين شعاعيهما بي و بي. إذا كان مجموع الشعاعين يساوي الشعاع المعدوم التركيب هو التحويل الحيادي، وإذا كان مجموع الشعاعين يختلف عن الشعاع المعدوم التركيب هو انسحاب شعاعه U زائد V. هذا كل ما يخص الانسحاب. والآن ننتقل إلى التحاكي اللي هو التحويل المقرر عليه، التحويل الثاني المقرر عليه. إذا تلاحظوا بلي كيف عرفنا التحاكي الذي نسبته أكثر، والنسبة هي عدد حقيقي غير معدوم يختلف عن الواحد، ومركزه أوميغا لاحقتها زد أوميغا، ومركزه أوميغا لاحقته زد أوميغا. ما هو التحاكي؟ ولا زد صفر ولا نقولون نعتبرها زد. التحاكي هو التحويل النقطي المعرف من المستوي في نفسه، والذي يحول نقطة M إلى نقطة M فتحة. هنا رمزنا للتحاكي رمزنا له H، حيث أوميغا M فتحة يساوي ألفا في أوميغا M. الشعاع أوميغا M فتحة يساوي ألفا في شعاع أوميغا M. من أول وهلة نرى بأن الشعاعان أوميغا M فتحة وأوميغا M مرتبطان خطيا. ما دام راهم مرتبطين خطيا معناها أن النقط أوميغا M و M فتحة في استقامية. إذن هو التحويل H الذي يحول M إلى M فتحة، حيث الشعاع أوميغا M فتحة يساوي ألفا في شعاع أوميغا M. ألفا عدد حقيقي غير معدوم يختلف عن الواحد. نسمي ألفا نسبة التحكم. ألفا وش هي نسبة التحكم. والنقطة الثابتة من المستوي أوميغا هي مركز التحاكي. إذا أوميغا هو مركز التحاكي، وألفا العدد الحقيقي غير المعلوم الذي يختلف عن الواحد هو ماذا؟ هو نسبة التحاكي. والنقط أوميغا M فتحة دوما في استقامة واحدة. لماذا؟ لأن الشعاعان أوميغا M فتحة وأوميغا M مرتبطان خطيا. ونلاحظ أيضا أن المسافة أوميغا M فتحة
المسافة أوميغا ان فتحة تساوي القيمة المطلقة لألفا في المسافة أوميغا ان. المسافة أوميغا ان فتحة تساوي القيمة المطلقة، لأن المسافات لازم تكون موجبة وألفا ممكن يكون سالب. إذا القيمة المطلقة لألفا في المسافة أوميغا ان. ونقدر نعتبر أن أوميغا هو مرجع النقطتين ام ذات الام المرفق بالمعامل الفا وام فتحه المرفق بالمعامل ناقص واحد. اذا نقدر ايضا من جهه واحده خلاف نعتبر بان اوميغا هو مرجع النقطتين ام وام فتحه المرفقتين بالمعاملين الفا وناقص واحد على الترتيب. راح نشوفوا الان بالنسبه في الرسمه هنا كيفاه نرسموا الصوره نتاع نقطه بواسطه التحاكي نسبته الفا ومركزه اوميغا. لو كان نهزوا النقطة أ كيفاه نرسموا أ فتحة؟ أولا هنا قالنا اش هو تحاكي نسبته 2 ومركزه أوميغا، نسبته 2 ومركزه أوميغا. عندما نهزوا التعريف تاعنا نلقاو بلي الشعاع أوميغا أ فتحة يساوي 2 أوميغا أ، بمعنى أن أوميغا أ فتحة وأوميغا أ لهما نفس الاتجاه، ونقط أوميغا وأ فتحة في استقامية، بمعنى أن أ فتحة تنتمي للمستقيم أوميغا أ. والمسافة أوميغا أ فتحة تساوي 2 مرات المسافة أوميغا أ. أوميغا أ فتحة المسافة أوميغا أ فتحة تساوي 2 مرات أوميغا أ، والشعاعان أوميغا أ وأوميغا أ فتحة في نفس الاتجاه. نفس الشيء إذا كان عطانا نقطة بي، واش راح نديرو؟ على بالنا بلي النقطة بي فتحة صورة بي بواسطة هذا التحاكي هي في استقامية مع النقطتين أوميغا وبي، إذا هي تنتمي للمستقيم أوميغا بي. وأكثر من هذا الشعاعان أوميغا بي فتحة وأوميغا بي في نفس الاتجاه، والمسافة أوميغا بي فتحة تساوي 2 مرات المسافة أوميغا بي. لو كان نهزو النقطة سي النقطة سي نفس الشيء، عندنا سي فتحة ينتمي للمستقيم أوميغا سي، الشعاع أوميغا سي فتحة في نفس اتجاه أوميغا سي، والمسافة أوميغا سي فتحة تساوي 2 مرات المسافة أوميغا سي، لأن نسبة التحاكي هي 2. نقدروا بالطبع نغيروا النسبة، معناها لو كان جات عندنا النسبة هي ناقص 1 لو عندنا النقطة أ هنا وأوميغا هنا، الأ فتحة راح تكون في الاتجاه المعاكس، يعني راح تكون أ فتحة هنا بحيث هذا يساوي هذا. ونلاحظوا هنا بأن أوميغا أ فتحة يساوي ناقص أوميغا أ. لماذا؟ لأن هنا النسبة هي ناقص 1. لو كان جات النسبة هي ناقص 2 كنا نديرو الطول تاع أوميغا أ فتحة يساوي 2 مرات الطول تاع أوميغا أ، والشعاعان أوميغا أ وأوميغا أ فتحة يكونوا متعاكسين في الاتجاه. إذا بعد ما رسمنا الصور تاع أ وبي وسي، نلاحظ بأن التحاكي يحافظ على نسبة الأطوال. هو لا يحافظ على الأطوال يعني بالذات، وإنما يحافظ على نسبة الأطوال. ماذا يعني بأنه يحافظ على نسبة الأطوال؟ بمعنى أن أ فتحة بي فتحة على أ بي يساوي أ فتحة سي فتحة على أ سي يساوي بي فتحة سي فتحة على بي سي يساوي القيمة المطلقة لألفا. بمعنى أن أ فتحة بي فتحة يساوي 2 أ بي في المثال تاعنا،
و أ فتحة سي فتحة يساوي 2 أ سي في المثال تاعنا، و ب فتحة سي فتحة يساوي 2 بي سي. معناها هي ديما نفس النسبة. إذا يحافظ على نسبة الأطوال ونسبة المساحات ماذا نعني بأنه يحافظ على نسبة المساحات؟ بمعنى أن مساحة المثلث أ فتحة ب فتحة سي فتحة، مساحة المثلث أ فتحة ب فتحة سي فتحة تساوي ألفا مربع في مساحة المثلث أ بي سي، تساوي ألفا مربع في مساحة المثلث أ بي سي. بمعنى في المثال تاعنا هنا مساحة المثلث أ فتحة ب فتحة سي فتحة تساوي 4 مرات مساحة المثلث أ بي سي، تساوي 4 مرات. لماذا؟ لأن النسبة هي 2 مربع صافي 4. إذا مساحة أ فتحة ب فتحة سي فتحة في هذه الرسمة تساوي 4 مرات أو 4 في مساحة المثلث أ بي سي. بالطبع المثلث يحول التحاكي يحول مثلثا أ بي سي إلى مثلث يشابهه. وقد رأينا في السنة الأولى ما معناها مثلثان متشابهان. حنا الآن باش نختصر الأمر هما مثلثان لهما زواياهما المتناسبة متقارصة، بمعنى الزاوية أ تساوي الزاوية أ فتحة، الزاوية ب تساوي الزاوية ب فتحة، والزاوية سي تساوي الزاوية سي فتحة. أو أن أ فتحة ب فتحة على أ بي يساوي أ فتحة سي فتحة على أ سي يساوي ب فتحة سي فتحة على بي سي يساوي 2 كما هو في الرسمة هنا. إذا التحاكي يحول مثلثا أ بي سي إلى مثلث يشابهه بمعنى أ فتحة ب فتحة على أ بي يساوي أ فتحة سي فتحة على أ سي ب فتحة سي فتحة على بي سي، أو أن الزوايا المتناسبة متقارصة. التحاكي يحول مستقيما أ بي إلى مستقيم أ فتحة ب فتحة يوازي. التحاكي يحول مستقيما أ بي إلى مستقيم أ فتحة ب فتحة يوازي أ بي إلى مستقيم أ فتحة ب فتحة يوازي المستقيم أ بي يوازي المستقيم أ فتحة ب فتحة، مستقيم أ سي يوازي المستقيم أ فتحة سي فتحة، المستقيم بي سي يوازي المستقيم ب فتحة سي فتحة. وربما نذكر حالة خاصة وهو أنه التحاكي الذي مركزه أوميغا يحول مستقيما دي يشمل أوميغا إلى يحول مستقيما يشمل المركز أوميغا إلى نفسه دي معناها صورة دي بواسطة التحاكي الذي صورة مستقيم